قال رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد إنه ناقش مع الرئيس التركي رجب طيب أردوغان سبل دعم بلاده في الحصول على منفذ بحري بوسائل سلمية، مؤكدا أن بلاده لن تبقى حبيسة الجغرافيا بسبب مؤامرات معادية حسب تعبيره. إثيوبيا واحدة من الدول الأسرع نمواً، وستسجل هذا العام نمواً بنسبة 10%، واستمرار النمو أمر حيوي لبلد يقطنه أكثر من 130 مليون نسمة. بقاؤنا لفترة طويلة دولة حبيسة الجغرافيا نتيجة مؤامرات معادية هو أمر غير عادل، وقد ناقشنا بشكل موسع أن تقوم تركيا بممارسة ضغط في المجال الدبلوماسي بما يساعد إثيوبيا في الحصول على منفذ بحري بطرق سلمية، ووجدنا تفهما من الرئيس التركي ونحن نتقدم له بالشكر على ذلك.